وسهلا بيكم على قناة دودي شغل الكروشيه. لو أول مرة تشوفينا اشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. ازاي تعملي شنطة هاند ميد بطريقة احترافية ويطلع تفنيشها بالظبط زي اللي بنجيبوها أو بنشتريها من بره. في شنطة عشان تنجح محتاجة نوع من أنواع الخيوط معين وما ينفعش نستخدم غيره، وفي شنطة تانية بتحتاج لباترون أو مقاسات محددة لازم تمشي عليها برضو عشان تطلع الشنطة مظبوطة وشكلها تمام. وفي شنطة كمان لازم تتقفل وتتفنش صح وكويس جدا عشان يبان شكلها مظبوط وتطلع مظبوطة. الطلب مني مجموعة من الشنط بأشكال كتير وأنواع وأحجام، وأنا بقول لكم أنا هعمل سلسلة من الفيديوهات لأشكال الشنط وأحجامها وأنواعها، وإزاي الشنطة تتقفل بطريقة احترافية ومظبوطة 100%، عشان للناس اللي طلبت ده لمشاريع وعايزة تعمل مشروع وطلبت مني الحاجات دي أو أنواع شنط تبتدي معايا وتعرف إزاي تفنش شنطة بشكل مظبوط جدا. النهاردة أنا هعمل معاكم شنطة التكنيك بتاعها النهاردة أو تكنيك الشنطة دي معتمد على المقاسات، معتمد على باترون معين لازم تمشي عليه خطوة بخطوة عشان ما تطلعش فيها حاجة غلط. هنعمل الشنطة من أول سطر البداية لحد ما هقفل معاكي الشنطة بالتقفيل المظبوط المناسب ليها. ايه الحاجات اللي انا هعوزها في الشنطة؟ انا طبعا عملت معاكم شنطة قبل كده واستخدمنا الجلد. النهاردة انا برضو هستخدم معاكم الجلد، تمام؟ يعني ده شكل الجلد، بس انا النهاردة استخدمت جلد سميك شوية او تقيل شوية. المرة اللي فاتت لما عملنا الشنطة استخدمت نوع من الجلد اخف شوية. النهاردة انا استخدم الجلد ده، هو من جوه عامل زي الشموع ناعم من جوه كده اهو. ده اغلى شوية من استخدمته المرة اللي فاتت. انا قلتلك الجلد المرة اللي فاتت كان المتر فرنج 70، ده المتر انا جايباه ب100. طبعا عشان تعملي الشنطة اللي هنعملها النهاردة هتعوزي ربع متر، يعني انا جبت هنا نص متر لان انا استخداماتي كتير. اوكي انتي هتحتاجي ربع متر، تمام؟ بس هو حلو قوي لانه سميك وهيطلع التكنيك بتاع الشنطة مظبوط جدا جدا، تمام؟ لازم اقول على الحاجات البسيطة دي لان ممكن ما اقولش وتطلع الشنطة معاكي مش مظبوطة، تمام؟ طيب ده نوع الجلد. الخيط اللي هستخدمه اتكلمنا برضو على الخيوط في الفيديو اللي فات او اللي قبله. هستخدم خيط مصري، قطان مصري، تمام؟ هعوز قد ايه من خيط القطان؟ نص متر، تمام؟ نص متر. هستخدم ايه عشان الجلد؟ تعرفي تستخدمي القطر، اوكي انا استخدمه. عايزه تستخدمي مقص كله شغال، المهم المقاسات، مش مهم هتستخدمي ايه، تمام؟ هستخدم الخرام عشان هخرم الجلد طبعا عشان هشتغل عليه.
دي الخرامة بتاعتي، قلتلكوا في حلقة قبل كده او الشنطة اللي فاتت قلتلكوا في الخرامة دي قلت ب6 7 جنيه. وقلت انتي بس هتحطيها على الجلد وهتدقي دقتين بأي حاجة هيخرم معاكي الجلد عادي جدا. عشان برضو اللي ما عندهاش دي ممكن تجيب دي من بتاع الاكسسوارات. تمام. وقلت برضو المرة اللي فاتت ممكن تستخدمي إبرة الكروشيه للتخريم، بس هتبقى تقيلة وصعبة عليكي. فانتي لو ناوية تعملي شنط حتى على الأقل جيبي الخرامة اللي هي الصغيرة. تمام. هنحتاج السكتش ماركر، هحتاج هنا الحلقة الكبيرة دي اللي هي تبقى من قدام الشنطة أو وش الشنطة، هحتاج الحلقتين دول اللي هيتعلق فيهم الإيدين، وهحتاج الحلقات دي عشان يتعلق فيها الإيدين اللي هي من أمام أو من قدام الشنطة اللي هي باينة في الصورة بره بس. تمام. هحتاج كبسولة للشنطة. تمام. هحتاج اللي هي المسامير دي. طبعا مش هتجيبي كيس انتي، احنا هنحتاج يعني 4 أو 6 كباسين او مسامير كده، وده بيبقى المسمار بتاعها. يعني انتي لما بتشتريها مش شرط خالص تشتري كيس، هتشتري بالاعداد. يعني هتقولي له عايزه 6 كباسين او مسامير للشنطه. مسامير، اوكي، مسامير. تمام. دي الحاجات اللي انا هستخدمها النهارده. هحتاج علامات. تمام. الابره بتاعتي ناقص ايه تاني؟ الابره 3.5، هستخدم ابره رقم 3.5. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. نبتدي مع بعض عقده البدايه. انا هعمل 28 سلسال. تمام. 1 2 3 4 5 6 7 8. هعمل السلسال وارجع لكم 28 سلسال. كده انا وصلت لنهاية السطر. فاضل ايه؟ السلسلة الاخيرة هعمل فيها 1 2 حشو في مكان واحد. لو احنا بصينا على الشكل هنلاقيه عمل زي المركبة. شايفين المنظر؟ تمام. الحروف دي هنشتغلها برضو او هنشتغل عليها، هتبقى احلى من كده، لان طبعا احنا ممشيينها تزايد، سطر فيه تزايد وسطر ما فيهوش تزايد، فهيبقى المنظر عامل شوية زي المركبة طالع كده. ده موديل الشنطة اللي احنا بنعمله. طيب انا كده السطر ده زي العادة طالما عملت تزايد في السطر اللي قبله، يبقى السطر اللي انا هبتدي معاكم دلوقتي بدون تزايد. تمام. هعمل ايه بقى؟ همشي حشو فوق حشو لحد نهاية السطر ده، وارجع السطر اللي وراه هعمل نفس الكلام، حشو فوق حشو لحد نهاية السطر اللي وراه. يعني انا دلوقتي هخلص السطر ده وهعمل وراه سطر تاني، مش هرجع لكم. يعني هعمل سطرين دلوقتي، هعمل السطر ده واللي وراه بدون تزايد وارجع لكم. كده انا عملت السطر الاول وخلصت غرزة حشو لحد النهاية. هعمل ايه؟ هاخد سلسال وهلف الشغل، وهدخل فين؟ هدخل هنا كده. تمام. وهبتدي امشي بنفس الطريقة غرزة حشو لحد نهاية السطر. تمام. اهو هعمل السطر لاخره وارجع معاكم.
كده انا خلصت السطر لاخره، واخر واحدة هقفلها معاكم او هشتغلها. تمام. هعمل ايه بقى من بداية السطر اللي جاي؟ هبتدي اعمل تزايد. تمام. هاخد سلسال وهلف الشغل وهدخل 1 2 كده، في 2 في مكان 1. تمام، عشان انا كده بعمل ايه؟ تزايد. تمام. وبستمر لحد نهاية السطر عادي جدا، غرزة حشو فوق غرزة حشو، مش هعمل اي تزايد تاني. تمام كده، هيبقى الشكل كده لحد اخر سلسلة في السطر. هرجع لكم لان هنعمل فيها تزايد. كده انا خلصت السطر للنهاية ما عدا الغرزة الاخيرة، لاني هدخل فيها بدل مرة حشو هدخل مرتين حشو في مكان 1 كده. تمام. انا بدأت بالجزء ده اللي هو وش الشنطة وظهرها. ليه؟ عشان انا هقص الجلد بتاعي على الشغل اللي انا اشتغلته. ما ينفعش اقص الشغل سوري، ما ينفعش اقص الجلد الاول وبعدين اشتغل. لا، انا هشتغل الاول الوش والظهر بتاع الشنطة. هشتغل طبعا الوش بس، والوش زي الظهر بالظبط، وبعد كده نقص الجلد ونشوف هنقصه ازاي ونخرمه ازاي. انا هنا عملت السطر ده تزايد من البداية وتزايد من نهاية السطر. فهعمل ايه؟ هرتفع، وفي السطر ده مش هعمل اي تزايد. تمام، يعني هدخل عادي فوق كل حشو حشو بدون اي تزايد. يعني بصوا الشغل هيبتدي يمشي كده. تمام، لان هي ليها شكل معين الشنطة، فلازم نمشي على باترون معين. تمام، يبقى السطر ده انا مش هزود اي حاجة، انا هعمل واحدة فوق واحدة وارجع لكم في نهاية اخر سلسلة. انا خلصت السطر بدون اي تزايد ومشيت زي ما قلت لكم بالظبط، حشو فوق حشو. تمام، بعمل ايه؟ باخد سلسال وبلف الشغل. تمام، السطر ده هيبقى زي اللي قبله بالظبط. هدخل من اول هنا حشو حشو. تمام، يعني مفيش اي تزايد في السطر ده كمان. هيبقى حشو فوق حشو كله للاخر زي اللي فات بالظبط. تمام. طيب انا هكمل السطر وارجع لكم اكون خلصته عشان نبتدي السطر اللي بعده ونشوف هنعمل فيه ايه. ده انا خلصت السطر برضو للنهاية ورجعت عشان نشوف هنعمل ايه في السطر اللي بعده. هاخد سلسال ولف. هنا بقى هعمل تزايد، يعني هدخل 1 2 في مكان 1. تمام، واستمر لنهاية السطر لحد ما اوصل
للسلسلة الأخيرة برضو هعمل فيها التزايد. يعني أنا لما بعمل تزايد بعمل في أول السطر وآخره، تمام. هكمل لباقي السطر وارجع لكم. عملت 28 سلسال. ابتدي معاكم السطر الأول، حشو، هدخل غرزة حشو. السطر الأول كله غرزة حشو، شنطة سهلة جدا، هي مجرد خطوات وأعداد، لكن ما فيهاش أي صعوبة، لأن هي كلها تبقى غرزة الحشو. وطبعا متهيألي يعني حتى لو مبتدئة أكيد عارفة يعني إيه غرزة حشو. هو الموضوع كله في تكنيك الشنطة، وإزاي تقفليها، وإزاي بس تمشي على الباترون بأرقامه. أنا هبقى أحطلك الأرقام أو أرقام الباترون في صندوق الوصف، عشان لو حابة برضو تأكدي على معلوماتك، تسمعي وبرضو تشوفي الأرقام. طيب أنا همشي كده لحد نهاية السطر غرزة الحشو بنفس الطريقة وأرجع لكم. أنا كده رجعت لكم تاني بعد ما عملت التزايد في السطر، ورجعت عملت بعده سطرين بدون تزايد خالص. ودي القطعة بتاعتي دلوقتي. بصوا وصلنا لإيه. بصوا أنا هقيس معاكم بعد التزايد الشنطة وصلت ل 28 سنتيمتر. ده كده يعتبر حجم الشنطة. من هي هتبقى عاملة ازاي؟ هتبقى زي ما انتوا شايفين من تحت 22، ومع التزايد بتمشي او بتزيد جزء 25، وهنا 27. طب انا هعمل ايه دلوقتي؟ انا دلوقتي هشتغل 3 سطور، تمام، بدون تزايد. يعني هرتفع، يعني مش عايزة اوسع اكتر من كده. انا الحجم ده كده تمام، ده حجم وسط، هو مش شنطة كبيرة ومش صغيرة، ده كده شنطة ايدك العادية الوسط اللي انت بتشتريها، مش كبيرة ومش صغيرة. حلو قوي. طيب انا كده هرتفع زي ما قلت لكم 3 سطور، تمام، او حتى 4، بس انا هقول لكم بالظبط كام. انا هرتفع 3 سطور تاني من غيركم، ونرجع نشوف كفاية لحد كده او وصلنا للنص. هنبتدي نعمل التناقص وهنقيس مع بعض، وهنقول يعني هنعمل ايه. بس انا دلوقتي هسيبكم عادي خالص. هرتفع سلسال وهبتدي ادخل فوق كل حشو بدون اي تزايد زي ما قلت لكم، ونرجع نشوف حجم الشنطة وصل لايه، ونشوف هنبتدي ننقص امتى او نعمل التناقص امتى. انا كده رجعت لكم مرة تاني بعد ما عملت 4 اسطر بدون اي تزايد، تمام. يعني انا لما سبتكم عملت 3 لقيت لأ هعمل الرابع وارجع لكم اقول لكم كده احنا وصلنا لمنتصف الشنطة، تمام. يعني بالسطر الرابع ده لقيت لأ لازم اعمله عشان يبقى كده احنا في منتصف الشنطة. 12 اهو، 12 ولسه هعمل 12 لسه هرتفع يعني 12 كمان سنتي. يبقى المفروض هتبقى الشنطة 24 ارتفاعها، تمام.
هيبقى ارتفاعها كده 24. تمام. طيب انا كده خلصت التزايد بتاعي وخلصت كمان ارتفاع زي ما انا عايزة. المفروض هبتدي اعمل معاكم ايه؟ هعمل التناقص. هاخد سلسال وهلف الشغل، وبدل ما كنت بدخل هنا، تمام، لا، انا بقى التناقص بتاعي هدخل هنا. تمام كده انا هبقى نقصت سلسال واحد، فهبتدي اشتغل وادخل فوق كل حشو لحد ما اوصل للاخر او لاخر سلسلة وارجع لكم. تمام، ونشوف هنعمل ايه. كده انا وصلت لنهاية السطر. اخر سلسال هدخل فيه غرزة حشو. تمام. طيب انا ما بنقصش، يعني التناقص بيبقى في بداية السطر بس. يعني انا هنا بدأت معاكم وقلت لكم هقفل معاكم السطر، فانا هنا ما بنقصش، بس بعمل ايه؟ بنقص من السطر اللي وراه. يعني باخد سلسال والف الشغل، وبدل ما انا بدخل هنا لا بدخل هنا. تمام. يبقى انا كده التناقص زي ما وريتكم، التناقص بيبقى في بداية السطر بس. يعني انا كده هشتغل لحد نهاية السطر. تمام. وعادي خالص هدخل في اخر سلسلة بدون اي تناقص. وهشتغل بعد كده سطرين عادي جدا، سطرين ورا بعض عادي بدون اي تناقص، وارجع لكم هنكرر نفس اللي انا عملته ده تاني في التناقص. تمام. انا ارتفعت السطرين اللي بدون اي تنقيص. تمام. ورجعت لكم مرة تاني عشان نشوف هنعمل ايه. باخد سلسال، انا خدت السلسال اهو اوريدي، ومش بدخل هنا، بدخل في اللي وراها، وهو ده التنقيص بالنسبة لي. وقلنا التنقيص بيكون في بداية السطر بس، يعني انا همشي لنهاية السطر بدون اي شيء. وهعمل ايه؟ هبتدي السطر الجديد بنفس الفكرة، اني هنقص او هدخل هسيب الجزء زي ما وريتكم، هدخل في اللي وراه، فهيبتدي الشغل ياخد الكيرف اللي هو كده، يعني عكس ده بالظبط كده. تمام. طيب انا كده هعمل ايه او همشي ازاي عشان ارجع لكم يبقى الجزء ده خلص؟ انا كده نقصت معاكم هنا، همشي لحد نهاية السطر. تمام، مفيش اي تنقيص. هلف الشغل وهنقص في بدايته وهمشي عادي خالص. بعد ما نقص الدور التاني همشي سطرين بدون اي شيء. طيب هكرر الكلام ده مرة كمان. تمام. يبقى انا كده كررته اول مرة معاكم، تاني مرة معاكم. تمام. همشي سطرين عادي خالص بدون تنقيص، هقوم مكرراه مرة تالتة، همشي سطرين بدون تنقيص، هكرره مرة رابعة. تمام. بعد ما كررته المرة الرابعة هقفل آخر شغلي بسطرين بدون تنقيص خالص. هيبقى المنظر عندي كده. عايزة تتأكدي ان شغلك هيكون ان شاء الله بإذن الله مظبوط، هيبقى آخر حاجة او آخر سطر معاكي زي ما بدأنا بالظبط. احنا بدأنا على رقم 28 سلسال، هيبقى عندك 28 غرزة حشو. هرجع لكم اكون خلصت الجزء ده واوريكم شكله عشان نشوف هنقفله ازاي.